جواد، جواد. جواد، مين هذا عماد؟ مين عماد؟ عماد هذا اللي اجى من كم يوم على البلد. وانت منين بتعرفيه؟ انا ما بعرفه، سمعت اخواتك عم بيحكوا عنه، قلت مالي غيرك استفسر عنه. ايه هذا جارنا بالحارة القديمة. ايوه، متجوز؟ متجوز ومرته أجنبية وابنه بالجامعة. ايوه مرته أجنبية، ودخلك هو جاي على طول على البلد ولا زيارة وبده يرجع يسافر؟ جواد، جواد. ايه زبط نومتك. ايه شلون هيك بثانية بتنام يالك؟ شوف. شبك بنتي وين صافنة؟ آخ يا أمي قلبي ناقزني، في شي عم بيصير مع جيداء وأنا ما بعرف فيه. خير بنتي شو يلي عم بيصير؟ شو بده يكون عم بيصير يعني ماما؟ بيكون جاي عريس وبنتك مو هاين عليها. ايه انت اسكتي وارتاحي ما دخلك. لا ما بدي اسكت، بنتك مو معروف تركيبة راسها شو، شي بدها تجوزون، شي ما بدها تجوزون، شو بدك؟ لك طبعا بدي جوزهم، لكن هيك بدهم يقعدوا بخلقتي كل عمرهم. بس انا يا هبلة ما بدي جوزهم جوازي احسن من جوازتي، ما بدي اياهم يجيهم عريس احسن من جواد كمستوى. والله يا بنتي جواد ما في مثله، واختك معها حق، ما بصير يعيشوا عيشه احسن منا. لك ناقصني من غير شي مأنزعين وشايفين حالهم. اي والله. بس انا لازم افهم هذا عماد اللي طلع لي فجأة، مين هو؟ شو معه ما معه؟ شو مستواه؟ اصله وفصله؟ ايه فهمي على راحتك حبيبتي، لك شو هالعيله اللي الله باليني فيها انا؟ لك انا بس بدي افهم، هي اختي الهبلة لمين طالعه؟ لابوكي. تقبريني يا ماما. يلا خليني لكن انا اروح لحق جواهر، بدي اقول لها شو تعمل، ودوبي غير ثيابي واطلع انيقه واروح على بيت حماي. ما شاء الله عليكي، الله يحميكي. بخبرك انا شو بصير. تكرم. الله الله معك. مايا روحي ادعي لي تقبريني. موفقة حبيبتي، الله معك. فعلا هبلة هالبنت.